السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير البنات والميمات والاخوان والاخوات؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم في صحه جيده ان شاء الله باذن الله، بالصحه والسلامه. مبارك عواشركم عندنا هذا الشهر الفضيل ان شاء الله بالصحه والسلامه كله هو، والله يخليها ديما عواشر ان شاء الله، نقولوا فيها عواشر مبروكه للجميع. خوتنا داخل الوطن وخارج الوطن وخوتنا الجزائريين توانسه، المهم برك عواشر الجميع. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الصيغار بالطريقه ديالي، وندوزو بسم الله على بركه الله. عندي الورقه ديالي ها هي كما كتشوفوا، وعندي هنايا العطريه ديال الحوت، عندي الثومه بودره، الملحه، الخرقوم، سكينجبير، البزار، لاصوص ديال الصوجا، الزيت البلديه، عندي هنايا جوج بصلات مفرومين مشلضين رقاق، عندي هنايا الشعريه الصينيه ديال القمح ماشي ديال الرز البنات، عندي هنا صدر ديال الدجاج، عندي هنا معلقه كبيره ديال لا موطارد، وعندي هنا الزيتون مقرط، وعندي هنا معلقه ديال الهريسه، الزبده باش غندهن الورقه ديالي. هنا المعدنوس والقزبور، والمعدنوس البنات راه غالب على القزبور، نتمنى يكون الشرح واضح. وهذا الطحين الفرصه الرطب باش غادي نلصق الورقه ديالي نسوزيها. وهنا البنات عندي هنايا معلقه ديال الثومه بودره، ومعلقه ديال هذه العطريه ديال الحوت البنات، اللي بغى يدير العطريه ديال الدجاج يديرها، اللي بغى يدير بالنكهه ديال الحوت يديرها. وهنايا الملحه راه على حسب الذوق، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال السكينجبير، ومعلقه ديال البزار. وبسم الله على بركه الله غادي ندير الزيت هنا في المقله ديالي. هانتوما غادي ندير الزيت بسم الله على بركه الله، توكلنا على الله. نتمنى الصوت البنات يكون واضح لكم. القياس ديال الزيت البلديه غندير البصله ديالي تبدا كتقلى ليا هنا. وهاد الاثناء البنات على ما تبدا البصله هي كتهبى ليا هنايا، انا غادي نشرم الدجاج ديالي وغندير الشعريه الصينيه غنديرها تفزك بسم الله. غنخوي عليها الماء طايبه البنات باش توجد ليا، نوقعها هكا في هذا الماء. غنديرها بحال هكا البنات. نتمنى التصوير يكون واضح لكم. هانتوما كما كتشوفوا نخلي هاد الشعريه ديالي هنايا كتوجد، وغادي نجي نرقد الدجاج ديالي بسم الله. غندير الدجاج ديالي هنا البنات بسم الله. هاد الصدر ديال الدجاج البنات انا عندي هنا 3 طروفات ديال الصدر ديال الدجاج، قطعتهم رقاق بطبيعه الحال، راه مغسول بالحامض والملح وداكشي وتسقطر وقطعته هكا رقيق كما كتشوفوا، شرائح رقاق بحال هكا. المهم وداكشي كيبقى على حساب كل واحد شنو اللي غيدير. دابا غندير هاد التوابل كاملين البنات هنايا كما كتشوفوا. هاد الملحه البنات، الملحه كيبقى على حسب الذوق، انا ما غنديرش هاد الملحه كامله لانه كثيره. وغادي ندير الموطاج كما كنعرفوا مالح، الزيتون مالح، الهريسه مالحه، ولاصوص ديال الصوجا مالحه، يعني غنكتفي بهذا القدر هذا اللي درت. غندير هاد الخرقوم، الابزار والسكينجبير تا هما معلقه. غندير معلقه صغيره ديال الهريسه، وغندير الموطار ديالي حتى هو. لاصوص ديال الصوصه البنات على حساب نتوما اللي بغا يدير، انا غنكتفي بهذا القياس هذا. نتوما الا بغيتو ديروا كتر ديروه ماشي مشكل. الا كاع البنات هاد التشرمي الا بغيتو تشرملوا هاد الصدر ديال الدجاج وتبيتوه الصباح تنوضوا تخدموه راه كيجي حسن.
غندير شويه ديال الزيت الزيتون بطبيعه الحال، بجوج معالق البنات. غادي نخلط هاد العناصر كاملين عفوا، غادي نخلط هاد العناصر كاملين هكا يندمج ليا الصدر مع هادشي يشرب ليا التتبيله على ما نصاوب الشغل الاخر ديالي. الزيتون والربيع البنات غنخليه حتى ندير هاد التشرميله مع هاد الصدر مع البصله وينزل شويه. عاد غندير الربيع باش يبقى الريحه ديالو. اللي بغى يدير الزعتر البنات يديرو. المهم انا اكتفيت بهذا الشيء، وانا كنقول لكم راه اللي بغى يزيد شي حاجه يزيدها. ودابا البنات غادي نشوف البصيله ديالي. هاد الطريقه البنات بغيت ديروا بها الصيكار ديروهم، بغيتو ديروا بريوات ديروهم، المهم كيبقى الذوق كارجع لكم على حساب كل واحد والذوق ديالو. هاجي البنات الشعريه ملي غادي تفزاك ليا هكا مزيان طبطاب ليا في هاد الماء فاش انا نقعتها، راه غادي نقربها تكون رقيقه ان شاء الله باذن الله. دابا غنخليهم هنا على جنب، باقي ما غنحتاجهمش دابا. ودابا البنات هانتوما كما كتشوفوا البصله ديالي ها هي هبات. من بعد ما هبات ليا البصله ديالي غنجيب هاد العناصر اللي خلطت هنايا مع ديال الصدر الدجاج مع دوك العناصر اللي درت كاملين غنديرهم هنايا، وغنخليهم البنات يطيبوا يتشحروا ليا مزيان. من بعد ما يتشحر عاد غادي نزيد الربيع. هانتوما البنات غنخليهم دابا يتشحروا ليا مزيان يطيبوا. في هاد الاثناء هادو غادي نمشي نصاوب الشعريه ديالي. الشعريه البنات ها هي غنشدها نجبدها بحال هكا تكون رقيقه بحال هكا. والمهم البنات من بعد ما يطيب ليا داك الصدر ان شاء الله وغندير معاه هاد العناصر هادو غادي نرجع معاه. هانتوما البنات كما كتشوفوا دابا هادشي تقلى ليا مزيان. كنبقاو مع التحريك مستمر بطبيعه الحال. واحد الرائحه طالعه منهم البنات رائعين، وكتجي فيهم ديك النكهه ديال القوام د الحوت، كتجي فيهم غزاله. ديك العطريات الحوت كتجي فيهم زوينه. ديك العطريه اللي كنديروها البنات في البسطيله هي اللي في بسطيلات الحوت هي اللي درت فيهم. دابا غندير الزيتون ديالي. عاد غنجيب هذاك الربيع غادي ندمج هاد العناصر مزيان هكا، ومن بعد ما ندير فيهم الشعريه ديالي اللي راه صاوبتها البنات غنخليهم حتى يبردوا غنعمروا بهم باش ما تقطعش لينا الورقه ديالنا. من طبيعه الحال كما كتشوفوا هانتوما التشحيره خصها تكون ناشفه ما يكونش فيها لا ما لا والو. هانتوما البنات شوفوا كما كتشوفوا التشحيره ديالي هكا كتجي. هذا هو القوام ديالها. دابا غندير القياس ديال الشعريه اللي انا غادي نبغيه بحال هكا، وغادي نخلط هادشي البنات. هاد العناصر كامله غنخلطها بحال هكا، ومني نخلط هاد العناصر البنات راه غنخليهم حتى يبردوا ونرجعوا نعمروا السيكار ديالنا ان شاء الله. ودابا البنات انا رجعت معاكم من بعد ما بردت ليا الحشوه ديالي.
غادي نجي نقطع هاد الورقه ديالي بحال ما هكا. هانتوما البنات كنتنيوها بحال هكا، بسم الله، بحال ما هكا. هادشي راه تبارك الله راه كلشي كيعرفو. المهم حنا كنشاركو معكم الشغل ديالنا اللي كنديرو. غادي تجيو عاوتاني بحال هكا هانتوما البنات بحال ما هكا باش تجي ساهله، وديروا لها هكا باش تجيكم قد بحال ما هكا. وغادي نعاود نجيب الاخرى حتى هي بحال ما هكا. وغادي ندير لها بلاستيك غذائي باش ما تجيش ليا الورقه ديالي. نهز هادو اللي غنخدم بهم دابا معكم. هادشي غادي نديرها هنايا ونبداو دابا بسم الله على بركه الله. هانتوما نفرق الورقه ديالي بحال هكا. والبنات انا راه ما غنديرهمش في الزيت، ما غنقليهمش في الزيت، راه غادي نديرهم في الفران بطبيعه الحال، لانه كما كنعرفوا في هذا رمضان ما نكثروش من المقليات بزاف، ومن الاحسن هما يداروا في الفران كيجيو تاني حسن. غادي نجي بحال ما هكا البنات. هانتوما بسم الله كنولي هاد الجهه الرقيقه لهنايا. غنجيب الزبيده ديالي ها هي وهاد الطحين باش غنسوجي سميتو، وغندير الزبيده بحال هكا. هي القياس البنات ماشي بزاف. البلاصه اللي غنلصقوها بلاش ما نديروش فيها الزيت. غنجيب الحشوه ديالي بحال هكا نحطها في الوسط هنايا. غنجيب هاد القنطره هذا بحال هكا البنات، وغادي نبدا كنلف البريو هادي السيجاره ديالي بحال هكا كما كتشوفوا. كنستمر على هذا الشكل هذا تنجي هنايا ندير شويه ديال الطحين، وهذا هو الشكل ديالها كما كتشوفوا. كنديرهم انا غير صغار في القياس. نعاود ندير معكم الاخرى بحال هكا. القياس البنات ديال الزبده ماشي بزاف. بسم الله ندير معكم واحده اخرى بحال هكا. وكنجيب هذا القنت على هذا وهذا على هذا وكنلف بهذا الشكل هذا بحال هكا. وكنجيب هذا الخليط ديالي اللي صاوبته كندير شويه هنايا صافي كنسوجها بحال هكا. نتوما البنات كنستمر على هذه الطريقه هذه حتى كنكمل الشكل ديال السيجار ديالي. غادي ندير معكم واحد الشكل ديال نلف معكم حتى البريوه حتى هي باش تشوفوا الطريقه. بلاتي نحمل هادي بحال هكا. هانتوما البنات نتمنى يكون باين لكم التصوير واضح باش يجيو بحال هذا الشكل هذا. كنستمر على هذا الشكل هذا. ودابا غادي ندير معكم واحد البريوه عاد نكمل الشكل، نكمل الشغل ديالي. باش ما يجيش التصوير كتير بزاف يجيكم الفيديو طويل ما غنطولش عليكم الفيديو. البريوه ديالي البنات كنجيب الورقه ديالي بحال ما هكا كندهنها. ودابا البنات غادي نشارك معكم البريوه حتى هي كيفاش كندير ليها. هانتوما غنجيب هادي تنقسمها على جوج البنات، ما كنديرهاش طبيعه الحال هكا لانه كبيره بحال هكا.
نحط هادي هنا ماشي، نجيب هادي بسم الله. هانتوما كنجيب هاد القنت هذا كنلفو هكا هكا البنات. ما تخافوا من الورقه ما والو، كنجيب هادي هكا وكنبدا كنجمع البنات وتنزير، كنجمع وكنزير وفي نفس الوقت كنورك عليها باش ما كيجينيش اسميتو ما تخش ليا ديك الحشوه بحال ما هكا بحال ما هكا البنات. وهذا الشيء اللي زايد بطبيعه الحال بغيت تحيدوه باش تجيكم نتوما البريوه ديالنا بحال ما هكا كتجي. وغادي ندير لها واحد شويه ديال اللي بغى يدير البنات البيض يديروا، انا ما كنديرش البيض باش ما تجيش فيهم الزفوره، كندير انا كنكتفي بهذه الطريقه هذه. بطبيعه الحال الورقه نديروها على الجهه اللي مصاوبه بحال ما هكا. ايوا البنات تكون الحشوه بارده مزيان باش ما تقطعش لكم الورقه ديالكم. انا صابطه خليتها حتى بردات. كنجي على هذا الشكل هذا كنجمع هاد الحشوه من هنايا. نتمنى التصوير يكون واضح لكم وباين واش كي تندير ليها البنات. هانتوما بحال ما هكا كنجي وكندير هكا وكنجمع البنات بطبيعه الحال. كنعاود نجي نديرها هكا بحال هكا. هانتوما بحال ما هكا وبحال هكا. هانتوما البنات نتمنى يكون باين لكم. كنجي كنحيد هاد الزائد من هنايا، كندير شويه البنات وكنسديها بحال هكا. وهانتوما هو الشكل ديال البريوه ديالي. نتمنى يكون باين ويعجبكم، وكنستمر على هذا الشكل البنات حتى تنكمل كلشي ان شاء الله ونرجع معكم. وهذا هو الشكل النهائي البنات ديال الصيغار ديالي. كما كتشوفوا هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا. نتمنى يكون التصوير واضح لكم. هانتوما البنات هذا هو الشكل ديال الصيغار ديالي. وهذا كما كتشوفوا هو الشكل ديال البريوه ديالي هانتوما كما وريتكم في التصويره البنات. ودابا غادي ندخلهم الفران يتحمروا، ومن بعد ما يتحمروا ان شاء الله غادي نرجع معكم في الشكل النهائي ان شاء الله باذن الله. البنات كان هذا هو الشكل ديالي النهائي ديال البريوات. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله باذن الله. وإلا عجبكم الفيديو ما نكرهش تبارطاجيوه ليا مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وفعلوا لي الجرس كما ديما، وابوني البنات ما تنساونيش باش نعرف بان راه عجبكم الفيديو. ودوك التعاليق الزوينين ديالكم كنشكر الجميع، ونتمنى نكون خفيفه على قلوبكم ان شاء الله بالصحه والسلامه. وما ننساش نقول لكم ثاني مره مبارك عواشركم الى فيديو اخر ان شاء الله بالصحه والسلامه.